اخوان لاحظوا معايا هذا المحل التجاري، هذا المحل كاين في مدينة ديال الناظور، وهذا السيد هذا اللي عنده هذا المحل صيفطنا هذا الفيديو فيه تقريبا واحد 8 ديال الدقائق. المهم هذا الشارع عامر شفاره من البداية حتى الاخر. المهم اللي كيجي كيلقى شي سلعه كيتكى عليها وكيمشي في حالته. شوفوا لي هذا السيد هذا مول القميجه الزرقاء، كيشوف لي في مول الحانوت واش مقابلو ولا ما مقابلوش، كيركز عليه مزيان، كيشوف حتى كتبان الدنيا عامرة وما رادش البال وخدام مع عباد الله، كيجي كياخذ واحد الحبة pièce ديال التيد، ها هو كيضربها تما وكيمشي في حالته. والغريب في الامر بان هذا السيد عارف بان الكاميرا كاينه وغادي يدي هذه البياسه هذه وغادي يغبر واحد ربع ساعة ولا ثلث ساعة وغادي يجي ثاني باش يدي بياسه اخرى. المهم هذا الفيديو راه طويل بزاف، نقصنا منه باش ما يكونش ممل بزاف وباش يلاحظ الجميع بان السلعة ملي كتكون على برا راه كتكون عرضه للسرقه. ها هو كما كتشوفوا ثاني، ها هو جاي مول القميجه الزرقاء، نفس اللبسه نفس السروال ونفس السبردينه ونفس الصاك. ها هو ثاني كيجي كيرد البال ثاني مع مول المحل، كيبان مول المحل باقي مرون مسكين قابل شغلو وما حاضيش المسائل اللي على برا، وكيجي كيتكى واحد على 5 يطرو ديال جافيل ولا سانيكرو وكيمشي بحالاتو. المهم الاخوان بارطاجيو باش هذا السيد هذا.